ذولا هن اللي قتلوا هذول الناشطين. هو شو مسوي صلاح؟ طلع يدور يقول اريد عراق، اريد وطن. احنا ما عندنا وطن، احنا عندنا وطن. انا اسالك، عندنا وطن؟ ما عندنا وطن. طلب حقوق اللي ذولا الخريجين اللي تخرجوا وتعبوا ودرسوا وهذه وما حصلوا على تعيين. الولد اللي قاعدة ماكو لا تعيين. ليش؟ ليش؟ بلد مستحل، انباع البلد. احنا نطالب بالبلد، واني هم طالب بالبلد. اريد وطن. انا هسه مكان هو استشهد ورفع راسي، رفع راسي. انا هسه مكان اريد بلد، اريد وطن، اريد عراق. باشر عقبه اروح للتحرير ابث نفس ما هو يبث، نفس ما هو يحكي، نفس ما هو. اعيد السلسلة، اعيدها. انا اريد وطن.